سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني عاودت وليت لكم وان شاء الله هاد الخطرة بقوة ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم وصفه لشهر رمضان ديروها تجي ما شاء الله اقتصادية. بسم الله نبداو الوصفة تاعنا واللي هي عندنا هاد التشكتشوكه اللي راكم تشوفوا فيها، déjà طيبتها وقعدت لي. عندي بطاطا تاع الطون، عندي فرماج اختياري، زوج حبيبات تاع البيض، شوية معدنوس، وهاد الخبز عفوا تاع ال carré هذا تاع les sandwichs، انا عندي تاع الشعير، وعندي شوية فلفل كحل وشوية ملح. دوك نفهمكم في الوصفة تاعي وتشوفوا بعينيكم. لهنا حكمت هذاك الخبز تاعي، قلت لكم كيما تحبوا، حبيتوا خبز normal، ما عندكم خبز normal اللي نشروه normal هذاك تاع الفراك، هذاك تاني تقدري تفتي. انا درت بهذا الخبز وانتوما لكم الاختيار. ومن بعد واش نديرو؟ نحكموا تشكتشوكه، اذا عندنا تشكتشوكه ولا عندنا دجاج ولا، انا درتها بهذه التشكتشوكه اللي قعدت لي، جات ما شاء الله. الحاجة الاولى جات بنينه، والحاجة ال deuxième ما رميتهاش هكذا باش ما نبدروش حبيباتي. نروح ندير باطا تاع الطو كيما شفتوني، ندير شوية معدنوس، ندير شوية ملح وشوية فلفل كحل، ومن بعد نزيد شوية فرماج. الفرماج اختياري كيما قلت لكم، الفرماج كيما تحبوا. انا هذا كان عندي درت به، عندي هذا فرماج râpé، وانتم الا عندكم فرماج تاع الحب يجي تاني بزاف بنين، parce que سييت هذه الوصفة من قبل. لهنا راني نخلط، ندخل كاع المكونات مع بعض حبيباتي. الى عندك زيتون خضر تاني يجي تاني بنين لداخل. ولهنا عندي هاد الموتزاريلا، هذه تقدروا تستغناو عليها. انا كان قلت لكم هذا واش كان عندي فرماج في الفريجيدر، نط قلت ولا غير ندير هذه الوصفة مع حباباتي ونوريها لهم، parce que راهو قريب رمضان ان شاء الله. راكو تعرفوا ماشي غير البوراك، ماشي غير البيتزا، الواحد يبدل شوية، و même تاني يقعد لنا بزاف الخبز، علاش نرموه؟ التبديل ماشي مليح، même ربي ما يحبش الفساد. هذه هي. نروحو نكملوا الوصفة تاعنا. لهنا راني نكسر في البيض، درت الحبة الاولى ونبدا نخلط، ومن بعد نزيد الحبة الثانية. انا هاد الكمية تاع الخبز اللي راكو شفتوها، الكمية تاع الخبز والكميه تاع التشكتشوكه وشوية معدنوس، ادات لي زوج حبات بيض. بصح انت الا كنتي عائلة كبيرة ضعفي الكمية، الخبز ديري بزاف، والا عندك كيما قلت لك قعدت لك ماكله كيما تشكتشوكه كيما زعما دجاج، شتو في رمضان تقعد لنا الماكلة، نديروهم نخلطوهم مع الخبز تاعنا ونديرو شوية فرماج ولا شوية زيتون، وانتي درتي عجيجات مع الشوربة ولا بورك ولا حريره، تجي ما شاء الله. هكذا نبدلو شوية، ماشي غير البوراك كيما قلت لكم. نروحو دوكا، قلت لكم الموتزاريلا تاعي راني قطعتها، واللي ما عندهاش موتزاريلا تقدر تستغنى عليها 100%. انايا هاد الموتزاريلا كانت عندي اللي درتها، sinon وكان عندي فرماج تاع الحب تاني تجي ما شاء الله. نروح لهنا نعمرهم كيما راكم تشوفوا، كل واحد كيفاش يقول لهم، كاين اللي يقول لهم عجيجات، كاين اللي يقول لهم معقودة، على حسب كل منطقة وكل بلاد كيفاش يسموهم. المهم الوصفة والبنة تقعد وحدة وحدة. لنا كيما راكم تشوفوا راني نجري في الفيديو هكذا باش ما تكرهوش وباش نكمل الوصفة تاعي. لهنا حبيت نوريكم الطريقة مليح. ترفدي تحلي normal، ما ديري والو، وديري الفرماج وتبوليهم وتبسطيهم غير شوية وتقليهم في الزبدة. انا هادوما درت لهم شوية زبدة لراجلي، parce que راجلي ياكل صحي، سما هذه زبدة ماشي مارغرين، سما ما نديرلوش بالزيت. حمرتهم له غير شوية هكذا بال pinceau وحمرتهم له، جاو واش نقول لكم، جاو ما شاء الله. بصح ليا انا ووليداتي bien sûr نحبوا حاجة مقلية، درت شوية زيت ما عمرتش في المقله، ودرت لهم تاني كيما الطريقة الاولى برك. وشنو انا رمتهم في الفرينة باش يعطوني شوية ديك التقرميشه تاع الفرينة تجي ما شاء الله. حنا والفنا ناكلو بالفرينه ب la chapelure، تغمسيهم في البيض، كاين اللي تغمسيهم في البيض، mais انا لا، البيض درتو لداخل ونرمدهم غير في شوية فرينه ونبوليهم هكذايا ونقليهم في الزيت، تاني يجوا ما شاء الله. صدقوني الوصفة على بالي بلي حتعجبكم parce que اقتصادية وتاني بنينه، ماشي زعما غير اقتصادية، بنينه. قلت لكم الا عندكم شوية دجاج، شوفي رمضان تقعد لنا الماكلة، الا قعد لكم شوية دجاج، شوية viande hachée، تشكتشوكه، اي حاجة قعدت لكم خلطوها مع الخبز هذاك تاعكم. راني قلت لكم باللي يقعد لنا الخبز، ما كاش دار ما يقعد لهاش الخبز في رمضان. واش ديروا؟ ما ترموهش، ماشي مليح التبدير. هكذا فتوه وخلطوا له شوية فرماج، شوية زيتون الى عندكم، وشوية معدنوس، وانتم درتوا هكذايا هاد العجيجات مع الشوربة ولا مع الحريره، كل واحد كيفاش ياكلهم. حبيباتي ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، صدقوني جات ما شاء الله، سيوها على بالي بلي حتعجبكم، واللي مولفين يديروها راهم على بالهم المذاق تاعها. دوك ما عليا غير نقول لكم ربي لاقينا ان شاء الله في ساعة الخير. صحة عواشركم، تهلاو في روحكم وصحة رمضانكم، وفي الملتقى ان شاء الله مازال وصفات جدد ان شاء الله راح نبارطاجيهم معاكم. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.